بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. آمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أصحاب الفضيلة، أيها الأخوة الحضور، أحييكم أولا بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويطيب لي أن أعبر عن بالغ سعادتي وسروري بالحضور في هذا المؤتمر المبارك، والذي يتم تنظيمه من قبل جمعية أهل الحديث المركزية في الهند، وحول موضوع مهم وهو دور الأئمة الكرام في التنمية البشرية وبث الأمن والسلام. أيها الإخوة، إن موضوع المؤتمر يتمتع بأهمية بالغة، لا سيما في الوقت الراهن، وخاصة في ضوء المحاولات الجارية من قبل بعض الفئات المغرضة لتشويه صورة الإسلام والمسلمين، وذلك بربطهم بالإرهاب، كما أن العالم أحوج ما يكون اليوم إلى مجتمع مثالي يشمل جميع الشعوب والطوائف ليعيشوا فيه في أمن وهدوء ورفاهية وازدهار. والمعروف أيها الإخوة أن من أهم سمات المجتمع المثالي الوسطية والاعتدال، وغير ذي الوسط لا بد أن يكون مائلا في سلوكه إما إلى تفريط وإما إلى إفراط، ولا تستقيم حياة الناس إلا بالوسطية. والله جل وعلا جعل المسلمين أمة الوسط، قال الله سبحانه وتعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا. والتزام الوسطية والأخذ بها يؤثر على الإنسان ويجعله يتصف بصفات حميدة من توازن النظرة وراحة النفس وسكون القلب وصفاء الذهن. ونحن نؤمن أيها الإخوة كمسلمين بأن تحقيق الوسطية والاعتدال في السلوك والتصرفات ومن ثم بناء المجتمع المثالي لا يكون بالدعاوى العريضة، وإنما بالممارسة الصحيحة لتعاليم الإسلام وقيمه الفاضلة، وإنصاف من النفس، واستصحاب للأخوة بين أفراد المجتمع، وإظهار لمشاعر التراحم والمودة بين أفراده، وباحترام الحقوق وحفظها وصيانتها من الاعتداء، وبالاتصاف بطيب القول وحسن التعامل والصبر على الأذى وعدم مقابلة السيئة بمثلها، بل الدفع بالتي هي أحسن. أيها الإخوة، لا يخفى على أحد مكانة إمام المسجد والدور الهام الذي يؤديه في توعية المجتمع من خلال منابر المساجد. ويكفي الأمة شرفا أن أول من تولى الإمامة هو رسولنا صلى الله عليه وسلم، وبما أن إمام المسجد هو قائد سفينة المأمومين فينبغي أن يستشعر هذه المسؤولية من خلال تفعيل مكانة المسجد في المجتمع، وأن يقوم بتعزيز الوسطية من خلال إلقاء الدروس والمحاضرات على المصلين، مستعينا بكتاب الله
وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم، ومبينا خطر الغلو والتفريط على الفرد والمجتمع، كما يجب على الأئمة والوعاظ أن يعيشوا هموم المجتمع ويستخدموا منابر المساجد للإرشاد والتوجيه والإنذار والتحذير وبيان الأحكام وعلاج ما في المجتمع من أدواء وعيوب واستئصال الحقد والحسد، والحث على المنهج الصحيح والسلوك المستقيم. أيها الإخوة، يجب أن نشرح للجميع أن الإسلام دين رحمة للبشرية جمعاء، رحمة خاصة بالمؤمنين ورحمة عامة لكل بني الإنسان، وأنه دين سماحة وتيسير يرفض التعصب الأعمى والتشدد الممقوت، ويأمر بالتيسير وينهى عن التعسير والتنفير من غير إفراط ولا تفريط، وأن الإسلام يأمر بالعدل والإحسان وينهى عن الظلم والعدوان، وأنه يأمر بحفظ العهود ويحرم نقضها، وأن الإسلام يدعو إلى المساواة ونبذ التعصب والتفرقة، فلا يفرق بين الناس بسبب ألوانهم وأعراقهم وقبائلهم، فكلهم سواء، والناس في الحقوق لا فرق بينهم، ولا خير لأحد على أحد، فمن أحسن فلنفسه ومن أساء فعليها. كما يجب أن نعمل على إبلاغ الجميع بأن الفكر الإسلامي يدعو إلى الاعتراف بالآخر وقبوله والعيش معه من أجل إعمار الأرض وبناء الكون، وأن لكل إنسان كرامته وحرمته، وأن القرآن ينص على أن الاختلاف بين الناس سنة من سنن الله عز وجل في الكون، حيث جعلهم شعوبا وقبائل ليتعارفوا وليس ليتباغضوا، وأن القرآن ينهى عن العدوان، وقرر صراحة بأن الله لا يحب المعتدين، وأن المسلمين جميعا مسؤولون عن إقامة المثل الأخلاقية الكريمة وتحقيق الأمن في مجتمعاتهم. أيها الإخوة، بهذه الكلمات أنهي كلمتي، وأشكركم جميعا على هذا الاجتماع، وأستودعكم الله، وأدعوه أن يجمعنا على الخير دائما، وأن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.